سالو لي في ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوغ جيتكم بفيديو من سلسله العروس. اليوم راح نهضروا على جهاز العروسه. الجهاز هو التوجات اللي العفايس اللي تشريهم وتجهزهم العروسه تديهم معها لدارها جديده ان شاء الله. ربي يهني يجمع وحده راهي مقبله على الزواج واللي مازال ان شاء الله ربي يرزقها بالنص ستر. الوغ قبل ما نبدا في هذا الموضوع نقول لكم ديروا لي جيم وابوني. بسم الله نبدا لكم بالجهاز. باش تعرفوا بلي هذا الجهاز خصيصا اللي راح يتزوجوا هنا في الجيري، اما اللي راح يتزوجوا في ليترونجي يعني خارج الجزائر هذوك حندير لهم فيديو واحد اخر ونقول لهم ابري واش يقدروا يدوا معاهم. اول حاجه اللي نبداو بها باش ان شاء الله ربي يبارك لنا، اول حاجه تشروا مصحف سجاده وطقم صلاه. هاد العليست اللي حنمدها لكم هي بالتفصيل ممل، يعني كل وحده تدي على حساب مقدورها، ماشي لازم تدي هادوما كاع، وماشي لازم دير حساب الناس يقولوا راهي جابت بزاف ولا جابت شويه. نو تدي على حساب مقدورها، ما تديرش روحها وما تديرش دارهم. اول حاجه نبداو بالتصديره، لازم نبداو بها على خاطر تحكمنا الوقت بزاف، ولازم نخيلوا لي موديل الخياطات والتصديره تاني تختلف من منطقه الاخرى، يعني كل واحد على حسب منطقتها وعلى حسب المنطقه تاعها وعلى حسب مقدورها. على العموم نلقاو كراكو قفطان قندوره اونسومبل قبايلي وهراني تلمساني نايلي صحراوي وكاين حاجات اخرين بيان سور، يعني كل وحده تعرف المنطقه تاعها واش لازم لها. وما ننساوش الصبابط تاع التصديره والسيكان وما تكتروش فوالا، باسكو تقدروا زعما صباط واحد تلبسوهم مع دو تونو سا كيف من داك ماشي لازم تشدي ساك من داك تشدي اون فلور من داك، فهمتي؟ يعني كل خطره كيفه. والالوان الاساسيه هي الذهبي والفضي لي بزاف، الابيض والاسود ثاني. وما تنساوش ثاني تشرو لي تلبسوهم تحت القناضه كيما لي جيبون لي بوستي هذوك اللي ما يبانوش، يعني على حسب واش راح نتوما تعرفوا واش تلبسوا من تحت. واذا تحبوا تاني تلبسوا ليبا تاني اشروهم. تاني راح نهضروا على الفراش تدو فيه تدو فيه بساطات تاع بلاصه واحده تاع زوج بلايص. تدو لي كوفرولي، تدو واحد مليح اللي تفرش النهار الاول، وتدو واحد خفيف، واحد ولا زوج تاني واحد اخرين خفاف يعني. تدو كوفرولي خشين للشتا، تدو زوج كوفرطات، تدو كوات 8 دراوات تاع كل يوم، تدو تاني دراوات ملاح واحد ولا زوج مثلا تاع الكروشي ولا تاع مسلول ولا يعني كل وحده واش تحب. تدو غلافات مخايد، تدو زربيه للبيت على حساب اللون تاع الكوفرولي تاع النهار الاول، تدو دي سوندلي، تدو ريدو الشامبرا لينا في الشامبرا مخايد تاع الحساسيه للرقاد وتلايق للخزانه. بالنسبه للصالون تدو تفريشه للصالون، وإذا حبيت تدي فوطه ما كلها تفريشه. ادو زربيه للصالون بلوتو، ادو ريدو للصالون، ناب للصالون لي ناب يعني تاع الطابله ولا تاع ساديبون، ودو مطارح ومخايد. فوالا هادوما اذا راح تدو اذا تدو تفريشه. دوكا نهضروا على الحوايج. الملابس تدي معاك جباب تاع مناسبات مع جباب يعني هذوك الشابين هكذا ثقال شويه تاع مناسبات مع صبابطهم ولا صابواتهم، ولا تدو لي روب سواري ماشي بزاف وحده ولا زوج برك، يعني تدو اونسومبل تاع مناسبات زائد الصباط والاكسسوارات اللي يجوا معاهم هذوما كاع. ثاني الحوايج تاع الدار والملابس الداخليه، تدو جباب الدار تاع الصيف والشتاء، تدو 10 نويزات كل الالوان يعني تخلطوا لي كولور، تدو الطويل القصير يعني تنوعوا، زوج لي ديزابيي، تدو 10 لي زونسومبل لي دو بياس سوتيان مع لي كولوت، تدو 10 لي سليب وحدهم و10 لي سوتيان وحدهم، تدو 5 لي بوستي 6 يعني ادو شويه تاع الدار وشويه خلوهم للخرجه. لي سورتي تبع تدي زوج واحد لك واحد لراجلك، لي بينوار تدي زوج
اللي هما لي غوب دو شومبر. يعني تدي واحد للصيف وواحد للشتاء. تدي 5 بيجامات تاع الشتاء، 5 بيجامات تاع الصيف. البيجامات نوع هو ادو تاع الساتان ودو تاع القطن. ادو سورفات، ادو فيزوات، ادو بنتوفات للشتاء، ادو لي كلاكيت للصيف وكلاكيت تحت السياق، ادو بلايغ وصابوات ملاح للجباب بالملاح تلبسوهم كي تجو زعما ضياف ولا اليامات الاولين ولا. ادو كلاكيت بيضاء تاع نويزات وديزابيي، هادوك اللي يجو فيهم الريش. فوالا. والحوايج تاع الخرجه ادو 5 سيكان تاع كل يوم، 5 صبابط مع السيكان تاعهم. نو نقول 5 سيكان تاع كل يوم و5 صبابط اللي يخرجوا مع هذوك لي ساك. فوالا. ادو 2 ملايات، 4 حجابات مع لي شال والخمارات، ادو جبب وفيستات ومونتو وتريكو ولي تريكو وجلابه. شوفوا القش تاع الخرجه كل وحده والستيل تاعها، وكل وحده واش تحب تلبس، كل وحده والجونغ تاعها. يعني هاد الحاجه ما نقدرش انا نقول لكم اكزاكت واش تشرو. كاين الحجابيات، كاين ماشي كاين حجاب، كاين يعني كل وحده والستيل تاع اللبسه تاعها. حوايج تاع الحمام ندو لي سورتي دو بان ليك ولا راجلك، يعني هادو ما سبق قلناهم. تدي سرابت، تدي سرابت تاع رجلين اعزكم الله، تدي سرابت صغار متعدده الاستعمالات، يعني تقدروا تمسحوا يديكم، تخدروا صادقكم ديروا بهم واش تحبوا. تدي كاسه تاع تدواش، وتدي هادوك اللي يجوا مدورين تاني يدوشوا بهم تاع اللي يديروا الرغوه. هادوك شوف كاسه بصح ترغوان زعما. ادي حجره تاع رجلين باش نحي بها الخلايا الميته، ادي طاس باش تهزي به الماء، علبه اللي تحطي فيها الصابون، ساك دو تواليت، بروسادون اللي يكون راجلك ودونتيفريس. واذا حبيتي تشري هذاك الطقم تاع الحمام اللي يجي فيه بور صابون بورت بروسادون وهذيك القرعه تاع الصابون السائل. الكوسميتيك واش تدي؟ كوسميتيك تدي صابون، جل دوش، شامبوان، ابري شامبوان، ماسك للشعر، حليب للجسم، كريمه منظفه، كريمه لليد، كريمه للرجلين، جل انتيم، كوتون تيج، كوتون ديسك، لانجات باش نحي بها المكياج، دي ماكيون، كريمات الوقايه من الشمس، فازلين، ماء الورد، كوماج يعني ماسك وماسك للوجه، باكي تاع غازوار، رجينة، شرائح نزع الشعر، ديودورون، ستيك، روائح وعطور، الاستيك للشعر، مساسك، لي باغيت، بوم. تدي لي سورتات، تدي مشطه نورمال تاع الشعر، وتدي مشطه للسيشوار، وتدي سلاكه، تدي الفوط الصحيه ولي بروتاج. وشوفي هادو الكميات تدي كيما تحبي، كيما لي شامبوان تنوعي، تدي شحال من نوع، تدي يعني على حسب مقدورك تدي. بالنسبه للمكياج تدي فون دو تان، انتي سيرم، كحول، كريون للحواجب، فغا بوبيير، ماسكارا، ايلاينر، روج على لافغ، تدي كريون حديد الشفاه، تدي بريون على لافغ، تدي بودرة الخدود يعني الفاراجو، تدي مجموعة من الاكسسوارات تاع المكياج كيما لي بانسو، تدي سا ديبونتي الحاجات اللي تستعمليها، تدي طلاء الاظافر، تدي تاني موزيل طلاء الاظافر، تدي ادوات المانيكير، الكوبونغ، المبرد، هاد العفايس زعما اللي تسحقيهم، وتدي مبرات باش تبري بها الاقلام تاع التجميل. وكاين كل وحده واش تقدر تستعمل، كاين بزاف حاجات واحد اخرين يعني حاجات تقدر تستعمليها واللي تعرفي تستعمليها تنشريهم. بالنسبه لادوات المطبخ تشري ترمو تاع القهوه وتاع الحليب وتاع لاتاي، تشري سيرفيس تاع القهوه والحليب ولاتاي، تشري بورت كويير، السكريه والميراج تاع الزهر، ومغارف القهوه والناب تاع السنيوه، تشري تاع سيري تاع سنيوات لي بلاطو. والبنات ادوات تاع الطبخ تاع المطبخ بلوتو ماشي لازمين علينا حنا ندوهم البنات، يعني اللي تحب تزيدهم تزيد بصح وشنو يعني ماشي كاع لازمين تديهم، يعني ما تخلعيش روحك تقولي هادو ما كاع لازم نديهم ولا تخنقوا والديكم باش يشوفوا لكم هذا الشيء كامل. نو هادو لازم علاش قلنا عليهم باش كي تجوك الضياف زعما نهار الاول هكايا يعني تلقاي فاش تحطي لهم. فوالا
وكاينه تاني السنيوه الكبيره مدوره هذيك تاع النحاس، الاغلبيه يدوها صحاب الشرق. وكاين طابليات تاع الشغل والطقم تاع الكوزينه هذاك يشبه لينا بيتو هذاك. وزيدوا تاني الباتور والمول تاع المسكوتشو. الأجهزة الكهربائية كاين السيشوار، كاين ليسور، كاين الحديد والطابلة تاعو، وآلة نزع الشعر كما تاع براون هذيك إذا كنتي تستعمليها، ولا كنتي تستعمليها كاين حاجات أخرى تستعمليهم ولا زيدي عشريهم. الحاجة الأخرانية هي أشياء متنوعة، يعني كما بواطات تاع الخياطة فيها الخيط والإباري. اشري بورتموني، اشري مراية تاع الساك وحدة للكوافوز، اشري تقاشر وليبة للخرجة والدار، اشري مساسك تاع الخمار، اشري بورتمونتو، اشري لي غارنيتور للكوافوز اذا حبيتي بيان سور، اشري لي فيوز للشامبر اذا حبيتي تاني، اشري الدبله اللي تربطي بها الجهاز، والفاليزات والسلات اللي وضع الجهاز. هادو ما تحبي تشريهم ولا تحبي تكريهم ولا تحبي تزلفيهم. فوالا هادو هما الحاجات اللي تقدري قاع تديهم في جهازك. اذا نسيتك شي حاجه ولا فكروني في لي كومونتير. وكما قلت لكم كل واحد يدي على حسب مقدورها، ما تكثريش على روحك. ما نطولش عليكم، نقول لكم سلام، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله من سلسله العروس.